اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب، اللهم لك الحمد ولك الشكر. شوفوا اخوتي، سبحان الله، المنطقة اللي وقع فيها الزلزال، شوفوا الماء، سبحان الله. الناس كانت كتعاني من الماء، والله الا ثمانية الدواوير كانوا كيعانيوا من الماء، وعلى ما سمعت كاينين شي دواوير اللي كانوا مضاربين على قبل الماء، والو كان الماء والو. شوفوا دابا النعم ديال الله سبحانه وتعالى، سبحان الله، لعل الخير يكمن في الشر. صندارتي صندارتي، الله يحفظك. لعل الخير يكمن في الشر. شوفوا سبحان الله العظيم، اللي كيخاف من الرزق ويخاف من وهز الهم للدنيا، انما يقول للشيء كن فيكون. وياك تهز الهم لشي حاجة، وياك وياك وياك، كل حل عنده، كل مشكل عنده حل باذن الله. ما تخاف لا من رزق لا من والو، وياك ما تخاف. سير بشوية، سير في المهل، سير في الاحشاء ديالها، سير في الاحشاء ديالها وتوكل على الله، وربي غادي يسر الامور. شحال من واحد كيقول لك خاصني وخاصني وخاصني، وامر من الله. جا الزلزال ودا ناس، وكانوا مكتوب عليهم انهم يموتوا، لانك شوف الموت ما كان عندها علاقة، عمره ما كان عندها علاقة بمرض ولا بزلزال ولا بغريق ولا هذيك اسباب. الموت واحد والاسباب متعددة. هي هذه المنطقة اللي كانت كتعاني من الماء، كانت كتعاني من الماء، الناس الساكن كانوا كيحاولوا يهاجروا هذه المنطقة لان الماء ها هو، وجعلنا من الماء كل شيء حي. سبحان الله، فجر الله العيون، شق الارض وفجر العيون. الله اكبر، الله اكبر، اللهم لك الحمد. راه واخا تمرض بالسرطان، الله يحفظ، راه ما تموت، راه ماشي السرطان اللي كيقتل، وماشي الزلزال اللي كيقتل، وماشي الغريق اللي كيقتل، راه هذوك غير اسباب. تقدر تمرض وتشافى وتعافى، والله يشافي الامة، الله يشافي الامة والله يعافيها. ها هي منطقة مزلزله، زلزلات، ولكن عوضهم الله خير، عوضهم الله خير، الله يعوضهم، والله يرحم شهداءنا، الشهداء اللي ماتوا في هذا الزلزال، نسأل لهم الرحمة والمغفرة. اللهم اغسلهم بالماء والبرد والثلج ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحان الله، ابتلاهم ربي باش يكرمهم، ابتلاهم الله سبحانه وتعالى غير باش يكرمهم، باش يكرمهم وباش ينزل عليهم هذه البركة هذه، بركات من السماء والارض، شق الارض. سبحان الله، الله الا عرفتي المنطقة كيقول لك الحمد لله، فرحوا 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 الله الماء. شوف كلشي غيتمتع بهذا الماء. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك الاخوان. سبحان الله، اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. الله ينعم عليهم. سبحان الله.